الفيديو بتاع النهاردة هنستخدم برنامج أو منصة كانفا لعمل فيديوهات الشورتس زي ما شفنا في أول الفيديو. تاني حاجة الإيميلات الوهمية اللي هي تيمب ميل عشان ناخد إيميل ونسجل بيه في منصة كانفا. تالت حاجة وهي الموسيقى من منصة تشوسج. تمام، دي منصة بدون حقوق. موسيقى زي ما انت عايز، موسيقى حماسية، موسيقى اكشن، ايقاعية، رومانسية، زي ما انت عايز. دي موسيقى الموقع ده موسيقى بدون حقوق، الموسيقى اللي احنا سمعناها وشفناها في الفيديو في الخلفية. منصة جميلة قوي، انا بستخدم فيها اكتر. الموسيقى بتاعتي بجيبها من هنا من خلال المنصة ديت. برضو انت بتعمل تسجيل دخول من خلال التيمب ميل. تمام، وبتنزل الميوزك اللي انت عايزها. يلا بينا ندخل في الشرح على طول. هنفتح صفحة جوجل وهنكتب فيها كانفا. اللي ما يعرفش كانفا يا جماعة، كانفا ده أكتر الناس اليوتيوبر، الناس اللي هي على السوشيال ميديا. طبعا ما فيش حد بيقدر يستغنى عن برنامج أو منصة كانفا لعمل الديزاين. حد عايز يعمل لوجو، حد عايز يعمل فيديوهات. لو انت ما عندكش مثلا فيديوهات جاهزة، انت ممكن تختار اي تمبلت هنا بيتيح لك كل حاجة. يعني كل ما تتوقعه من خيالك انت بتلاقيه في برنامج كانفا. بندخل بقى على السيرش هنا مثلا ونقوم كاتبين يوتيوب شورتس. احنا عايزين نعمل النهارده الحلقة بتاعت النهارده بتتكلم عن قناة شورتس، اللي انت تعمل قناة يوتيوب شورتس مثلا عن الموتيفيشنز، التحفيز، عن الرياضة، عن جيم، عن الاكل. كل اللي انت عايزه بقى بتلاقيه طبعا هنا في المنصة بتاعت كانفا. طبعا هنستخدم النسخة المجانية النهاردة. هقول لكم ازاي تعملوا من خلال النسخة المجانية من غير بقى اشتراك ولا كلام من ده. طبعا بنعمل كرييت بلانك اللي احنا بنختار فورمة جديدة. تمام، بنبدأ ندخل بقى على الفورمة الجديدة دي وبنبدأ اللي احنا يعني الهندسة كلها بقى، شغل الهندسة بقى اللي انت راجل بقى موهوب، او حضرتك بقى موهوبة عايزة بقى تطلعي كل بقى المواهب بتاعتك بقى في الفيديو ده. طبعا انا الفيديو اللي انتوا شفتوه في الاول ده انا ما عملتش فيه اي تعديل نهائي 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 يعني انا اخدت الفيديو من كانفا من التمبلتس الجاهزة، ربطتهم ببعض. دخلت على المنصة بتاعت تشوسك اللي انا شرحتها في الاول، جبت الموسيقى بدون حقوق اللي هي في الخلفية، وعملت الفيديو في خلال بالظبط 5 دقايق او 3 دقايق بالظبط. طبعا احنا هنا بندخل على التمبلتس زي ما انتم شايفين كده. في بقى لو اللي ما شافش الفيديو اللي فات انا شرحت يعني ايه كويز. في عملت فيديو مخصوص عن الكويز اللي هي المسابقات. تمام، والحلقه بتاعت النهارده ان انت تعمل ازاي فيديوهات قصيره شورتس. طبعا دي تمبلتس جاهزه زي ما انتم شايفين كده، حاجه زي الذكاء الاصطناعي. تمام، طيب انت عندكم هنا مثلا التمبلتس دي حاجات كده جاهزة. انا بشرح بس شرح بسيط كده النهاردة، شرح مش هيبقى في تفصيلي 100%. زي ما انتوا شايفين كده الموضوع سهل، مفيش فيه اي مشكلة. انا دلوقتي مثلا عجب لي التمبلتس اللي هي الاي اي ديت. تمام، زي ما انتوا شايفين بتبدأ بقى تدخل على التكست اللي على الشمال. تمام، عايز تشيل الاسم اللي موجود في التمبلتس ده تكتب بقى اللي انت عايزه بالنسبة للقناة بتاعتك. انت حر بقى، انت بقى طبعا زي ما قلت لك الهندسة دي بتاعتك انت بقى. يعني مثلا هنا انت عايز تكتب مثلا موتيفيشنز، عايز تكتب هنا لوس، يعني مثلا الوزن، عايز مثلا تفقد الوزن، عايز مثلا الجيم، عايز الاكل، مثلا اي حاجة انت عايزها في مجال شغلك. انت مثلا راجل بتبيع ملابس، شغال في الملابس، ممكن تعمل ديزاين ملابس، فيديو عن الملابس بتاعتك. ممكن تكتب هنا مثلا اسم البراند بتاعك او اسم المحل بتاعك. اي حاجة انت يعني من وحي خيالك انت كده كده. انا بشرح لك الفيديو ده، انت هتتعلم بنفسك ان انت تعمل كل حاجة بعد كده. انا بس بحطك النهاردة على اول الطريق. وزي ما انت شايف كده انا خدت تمبلتس جاهزة ويا دوبك دخلت عملت في التكست قلت والله انا هشيل الاسم اللي فوق ده واكتب مثلا اسم البراند بتاعي، اسم المحل بتاعي زي ما انت شايف. بعد كده بتدوس على علامة الزائد وبتضيف مقطع تاني من المقاطع اللي انت مثلا برضو بتختارها من التمبلتس اللي انت شايفها. يعني احنا بندخل على الديزاين وبنختار
الفيديوهات اللي انت شايفها. طبعا برضو بندخل على التكست، بنشيل التكست اللي هو اللي موجود في الفيديو الجاهز، وبتكتب بقى اللي انت عايزه بقى. يعني هنا مثلا رايت هير anything to، انت محتاج هنا تكتب مثلا اي شيء انت بتحبه يعني. طيب زي ما انتم شايفين كده، طبعا انت بقى عايز تكبر، عايز تصغر، عايز تغير اللون، عايز تعمل خلفية. يعني مثلا هنا هتدخل على الافكتس، تمام، وندخل على اي جي دي اللي هي الباك جراوند. انت مثلا عايز تخليها باللون الاسمر عشان تظهر، عايز تخليها باللون الاصفر. هنا مثلا الالوان بتنزل تختار اللون اللي انت عايزه، مثلا باللون اللي هو الاصفر، مثلا اللون الاحمر، زي ما انت شايف كده. كل واحد بقى واللعب بتاعه اللي هو عايز يعمله في الفيديو بتاعه، اللي بيظهر في الاخر بصورة جمالية، تمام، زي ما انتم شايفين. طيب انت لو عايز تضيف بقى طبعا مقطع تاني، انت بتدوس على علامة الزائد اللي تحت دي، تمام، وعايز تخلي الفيديو بقى زي ما انت عايز، مثلا 30 ثانية، عايز تخليه دقيقة، دقيقتين، 3، زي ما انت عايز، وعايز تطول من المدة بتاعت الفيديو زي ما انت عايز. طبعا هنا بقى بيقول لك الحركة بتاعت الفيديو بقى اللي بعده، عايز تخليها مثلا حركة يسار، عايز تخليها يمين، الفيديو يطلع من فوق وينزل من تحت زي ما انت شايف كده. دي الاتجاهات بتاعت الفيديو. اللعب كله بقى هنا بقى اللي هي بقى ايه، طبعا ده زي برامج الفوتوشوب كده. طبعا انت زي ما قلت لك، انت مثلا بتختار هنا زائد، انت بتدوس على علامة الزائد. انت كده مثلا انا ضفت هنا 3 مقاطع، تمام. طبعا انا بشرح لك ده غير اللي انت شفته في اول الفيديو. اول الفيديو ده انا عملته كده برضو من برنامج كانفا، زي ما قلت لك عملته في 3 دقايق او 5 دقايق. خدت الفورمه الجاهزه، حتى ما عدلتش في الانجليش او الكتابه اللي كانت موجوده على الفيديو، تمام، زي ما انت شفته كده في الاول. ده فيديو تاني كده انا بشرح لك فيه بقى، زي ما انت شايف، انت ازاي تعمل تعديل في الكلمات الإنجليزية، أو عايز تغيرها باللغة العربية، بتشيل الكلام اللي موجود في الجاهز ده، أنت بتعدل فيه بقى، بتعمل اللي أنت عايزه، مفيش فيه أي مشكلة خالص. بس انت كده بقى يعني اللي ما شافش الفيديوهات بتاعت اللي فاتت، انا شرحت يعني ايه اللي انت بتسجل. الناس اللي هي ما تعرفش اللي هي مثلا تسجل مع الناس اللي هي ما عندهاش ايميل، ممكن تدخل على الشات جي بي تي، برضو ممكن يساعدها في افكار. انت مثلا عندك فكرة، عايز مثلا وسائل مساعدة، ممكن تدخل هنا تشوف الفيديو بتاع الشات جي بي تي، اللي انت بتدخل تكتب للشات جي بي تي والله انا عايز فكرة عن البراند بتاعي، عايز مثلا انا المجال بتاعي بتاع التغذية، انا مجال الرياضة، اكتب لي مثلا برومبت عن الرياضة، او 10 خطوات لازاي انا يتم خسارة الوزن، ازاي اعمل عضلات، اقوي عضلاتي ازاي، هي المكملات الغذائية، الكلام من ده. الشات جي بي تي انت يا ريت تشوف الحلقة دي، هتعجبك جدا وهتساعدك كتير جدا في الافكار. بتفتح الشات جي بي تي معاك دايما. انا لما باجي اعمل فيديو، اول حاجة بفتحها هي الشات جي بي تي. مثلا انا تفكيري واقف، مش قادر ان انا افكر كويس، انا بفتح شات جي بي تي والله، بخليه يفكر معايا ويقول لي طيب انت محتاج ايه، بقوم كاتب له انا عايز كذا، بيشوف الكلام اللي بيتكتب. طيب والله الكلام ده مش كامل، بكتب له تاني انا عايز ايه، هو بيساعدك سواء باللغة العربية باللغة الانجليزية، اي لغة زي ما انت عايز. زي ما انتم شايفين بقى، انا هنا طبعا بقلب، طبعا كل دول العلامة اللي هي دي كلها حاجات مش فري، تمام. انا زي ما قلت لكم النهارده ده حلقة مجانية، وتدخل انت بقى تدور على الحاجات الفري تمبلت اللي هي الجاهزة. طبعا الحاجات دي طبعا كلها يعني الحاجات اللي تحت دي فري، اللي ما فيش عليها اللي هو الحاجة الذهبي دي، تمام، دي اللي محتاجة اشتراك، انما الحاجات اللي تحت ديت فري. انت ممكن هنا ننزل مثلا تنزل تختار هنا الصوت، تمام. مش عايز مثلا تدخل على تشوسك اللي انت تنزل موسيقى من هناك، ممكن هنا طبعا تختار هنا موسيقى مثلا هنا اللي هي بهابي مثلا للسعادة. في برضه اعياد الميلاد، انت عايز تعمل مثلا شورتس عن عيد الميلاد، كلام من ده. كل حاجة انت متخيلها هتلاقيها هنا في كانفا، مفيش فيها اي مشكلة. زي ما انتم شايفين كده، مثلا انت اخترت مثلا الموسيقى اللي تحت دي، بتشد بقى كده وتسحب مع السكرول
تمام. تبدأ بقى تشوف الموسيقى دي عايز ان هنا اللي تشتغل الاول، تسحب دي تحت كده او تجيب دي كده شوية تسحبها تحت ديت، تمام. وتبدأ تشغل وتشوف وتسمع الفيديو عامل ازاي قبل ما تعمل المونتاج الاخير وتطلع وتعمل الفيديو داونلود. زي ما انتم شايفين برضو انا مثلا بظبط اهو الدنيا شوية، بجيب دي كده شوية بظبط الدنيا. ببدأ اشوف اهو، اشغل اعمل بلاي، ابدأ اشوف الدنيا فيها ايه، تمام. زي ما انتم شايفين كده الفيديو ده فيديوهات شورتس. بس يعني الموضوع انا مش شايف ان فيه صعوبة جدا، الموضوع سهل، الموضوع بسيط. انت عايز تربح من الانترنت، انت والله الموضوع سهل يا جماعة، ما فيش فيه اي مشكلة خالص، ولا فيه ذكاء ولا فيه اي حاجة. انت بس توكل على الله، انت انوي بس اللي انت تتعلم حاجة جديدة. انا في القناة بتاعتي بشرح لك حاجات جديدة، حاجات تعليمية وازاي طرق الربح من الانترنت، تمام. انت عايز تعمل قناة على التيك توك، عايز تعمل انستجرام ريلز، عايز تعمل شورتس على اليوتيوب، انت برنامج كانفا بيخليك تعمل اي حاجة زي ما انت شايف في اقل من 5 دقايق 10 دقايق. طبعا لو انت عايز تعمل فيديوهات كبيرة زي ما انت عايز، اخر خطوة طبعا ان احنا بندوس هنا وبنعمل داونلود للفيديو الشورتس، اللي هو طبعا بنختار MP4 فيديو، تمام. وبنبدأ نعمل هنا داونلود وننزل الفيديو وبنشوف بقى النتيجة النهائية. بعد كده بقى انت بتاخد بقى الفيديو ده بقى ترفعه بقى على المنصة زي ما قلت لك، المنصة اللي انت عايزها بقى، سواء انت المنصة اللي انت بتحبها بقى اي منصة، انت تنزل الفيديو ده و تبدأ بقى طرق الربح بقى، اللي انت تحقق ارباح وكلام ده من خلال المشاهدات، التعليقات، اللايك. تبدأ مثلا اللي انت تقول للناس والله ادخلوا شوفوا القناة بتاعتي، انا بعمل قناة شورتس عن الرياضة، عن التخسيس، عن الطبخ، زي ما انت عايز، مفيش فيها اي مشكلة. فده كانت حلقة النهاردة، وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.